اي نعم إخوان وأخوات في الله، كما يسألني إخوان الحمد لله بارك الله فيكم جزاكم الله خير الجزاء. يوم تأينا دو بنا نيرنا وأخواتكم من الرضاعة. اي نعم، وأخواتكم من الرضاعة أحدكم كاب مطبع بحدكم تخانا بمطبع مالتيو وهن كل بنت للتي أرضعتك دكي ذات وبتك دكا كاب أزولدا تخانا أحدك سواء كان قبل رضاعتك قد من نسخة مطبعك تولد يخونا معباي كان أخا مالتيو أو بعده ولا نسخة مستبوكا بدحريو زولدا قول أخا بذا سبيتين أخا حرامين حد كائن. وكذا بنات زوجها كم أون دكي سبعة مالتي كاب كالي زولدا كاب كالي سبيت زولدا من غيرها، يعني إذا الكل يعتبرنا ماذا أخواتك أخا أحد كائن أرادن كلا أخواتك من ماذا من النسب يخونن من الرضاعة بمطواب أحد كمالتي. نعم، ولتعلم أنه يحرم من الرضاعة كاب مطباب حرام ذخو النجر ما يحرم من النسب كاب بسجا بمطبابن بزمدنا بسجا زمدنا تي بزمدنا خان نورمال كاب بمولد الدولة نع بقو حرام ذخنا كاب اسلمنا حفتخا والحفتخا والحوكا أمخا حتى ذين حرام يعني بنسب، كذلك بمطبابون حرام بخانا ذين مالتي. نعم، مثلا فبنت أختك والحفتخا بمطباب والحفتخا دخنت ذي أنا أخا حرام تخن أن لا مالته لا تحل لك. وكذلك بنت أخيك والحوكا بمطباب حوكا دخنت قالوا نعوون كذلك تحرم لك. وكذلك وأم أمك نايدا دتوتك عديئة نعخا بمطباب نحقوها أتخون ذلا كمتي بنسب بسجا تهكلنيا نحقوها تخون دي أو نحقوها أتقصر مالتي كأم أمك في الحرمة يعني. وأم أبيك كذلك نيبخا نحقوها مالتي نعخا حرامية. وكذلك بمطباب نايتي أبو بمطباب أبو هذا خوانا نعوديو نعخا حرامية مالتي من الرضع لا تحل لك كأم أبيك يعني من النسب. انتي تخون الله نعخذ جدتك. وأخت أمك ناي أدي حفتا نعخا أمك تخون الله ذي من الرضاعة ون بمطوابون ذي حفتا نذا طوبتك نعاء حتى النخاء مالته لا تحل لك لأنها خالتك. وأخت أبيك كذلك نايتي أبوها بمطواب الدخا أبوها نعو حفتون لا تحل لك لأنها عمتك نعخا أمك أتخون الله. كل هذا دل عليه قول النبي صلى الله عليه وسلم بمنتهى دليل انتهى إلى الرسول عليه الصلاة والسلام يحرم من الرضاع بمطابقه حرام دخون ما يحرم من النسب كمتي بزمدنا بسقا حرام دخون بمطابقون حرام يخون مالتي. نعم، تي كم تزرعني أحباب الكرام الرضاع المحرم حرام دخون مطباب انتايو زي مطباب زي ندحر حدا والعط أبيبو خلاص زي زنزو قصرنا كلنا كمرعون حرام يخنا مالتيو. نسخ أنت أي ما كان 5 رضعات لهم حمشت قدي ندحر أبيبو حدا قلعة حمشت قدي كاب حمشت علي ندحر أبيبو إلا أن الأحوط للدين جن من البات ندينك كتحفز من إنتان بحرام كيتودق انتهي لهم أن الطفل إذا رضع حدا قال أحد قدين حرت أبيبو كسب تسقب ولو مرة واحدة يعتبر ماذا ابنا لمن رضعها نتاجت أبا سبيتي ودا يخون الله مالتيو متأعمي خنتن قغد لنا أحباب الكرام
ምናልባት ኣብ ከባቢና ባዕድና እዚ ነገር እዚ ምናልባት ብዋዛ ንሓደ ቆልዓ ክሳብ ዝፀግብ እንድሕር ኣጢብካዮሲ ኣንቲ ዘጥበብክዮ ወዲ ኺ ዝኸውን ዘሎ ስለዚ ደቅኺ ንዓኺ ንዕኡ ክምርዐወን ሓራም ይኾና ኣሎ ማለት እዩ أما المسة والمستان إلهم حنت جزء مصوب بيلو خالتي ما تيجي معناته سحبوا كسب تجيب يا خالنا القرب تعمل بيلو قديفهم عم كلا هاتوب بيلو قديفهم كنت جزء ذي فلا تحرمان زين كنت تبى زيت جبات أبو حرامي وخناني لم الرسول عليه الصلاة والسلام وكذلك أجمع له لقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا الإملاجة حنت جزيت بابل قديفو ولا الإملاجاتان ولا كل التجزيت بابل نحر قديفو زي حرامي يخون المالتي وكذلك الرضاع بعد الحولين تي مطبب كندا يدخون حولين كاملين الأهل لمن أراد أن يتم الرضاعة مطبب ملء خاطب بذلك كساب كل عامتي مالتي ስለዚህ ብድሕሪ 2 ዓመት እንድሕር ኣጥዩዋ ሓንቲ ሰበይቲ ነዚ ቆልዓ እዚ ሓራም ይኸውን ማለት እዩ ኢናም بعد الحولين أي العامين لا يحرم حرام يخون وإنما يحرم تحرام زخون مع ذي ما كان في الحولين أبدن كل تعمد كابز ولا جميل كسب كل تعمد مولو اندحر كم زعينة تطاوت أيوه أم زي حرام يخون مالتيو كم تزرعنا صلة الرضاعة بمطبب زمدنا زخنا كم زي سكا زمدنا خم واحد أيوه ስለዚህ ኣብ ውድ البر الإحسان كله كمتي صلة الرحم تجبر ቤተሰብካ ንቀረባ ኣዝማድካ ብምጥዋውን እቶም ብስጋኻ ኣዝማድካ ዝኾኑ ብምጥዋውን ኣዝማድካ እዮም ከምኡ ዓይነት إحسان صلة الرحم بر ክትገብረሎም ይዝግባእካ بارك الله فيكم وجزاكم الله خير وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.